السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا فيديو غادي نشرح الطريقة ديال الولوج لا بلاتفورم اي ليرن، يعني لا فيرسيون جديدة ديالها. أول حاجة باش نولج لهاد المنصة ديال التعليم الرقمي، يعني ادوبتي باغ ليكول. أول حاجة خصو يكون عندي لوتي جوجل كروم. يعني جوجل كروم سي ان نافيغاتور انترنت. اي واحد كيستعمل ان اوتر نافيغاتور يدخل ويطابي في جوجل كروم، غادي يتيليشارجيه وينستاليه. هذا هو لوتي، هو اللوجيسيال الوحيد اللي خصني نانستاليه في لو بيسي. جوجل كروم خاصو ان ليان. باش ندخل لا بلاتفورم، هذا هو لو ليان. E2A وبزاف اللي تيسولوا اش تعني E2A. سي ايكول، الاو هو ايكول، 2A جوج مرات يعني المستقبل العلميه. E2A.ilearn.net. هذا هو لو ليان اللي خصني نطابي في لا بار دو ليان. لا ترويزيام انفورماسيون اللي غتخصني هو لو نون ديتيليزاتور، يعني لو لوغين ديالي ولا اسم المستخدم اللي غيخصني. اسم المستخدم ديالي هو لو برينون attaché au nom de famille minuscule en français et sans espace. يعني الاسم الشخصي ديالي ملاصق مع الاسم العائلي ديالي ملاصقين sans espace attaché en français. يعني وهنا كاين دي زيكزامبل بحال مثلا نبيل فيلالي. نبيل هو لو برينون، فيلالي سي لو نون دو فامي. لو لوغين غيكون هو نبيل فيلالي. بحال ديال الاسماء المركبه لي نون كومبوزي. محمد رضا فيلالي، غتكون محمد رضا فيلالي، اتاشي en français minuscule. Voilà. Pour le mot de passe, c'est la date de naissance avec le format. جوج الارقام ديال اليوم، جوج الارقام على الشهر، واربع ارقام بور لاني، يعني على السنه. مثال، يعني مثلا 10 في شهر 5 2010، 10 وغنكتب معاها حتى هذاك لو سلاش هذا. هاد لو سلاش تا هو جو دوا ليكريغ 05 يعني لو موا دو ماي سلاش 2010. فوالا. il faut écrire toujours ديما خصني نكتب الشهر والنهار يعني في جوج الارقام. يعني الا كنت زايد في شهر 5 خصني نكتب 05، الا كنت زايد نهار 9 في الشهر خصني نكتب 09. ديما الشهر والنهار بجوج الارقام والسنه بربعه الارقام. فوالا. هادو هما لي زانفورماسيون اللي خاصني. انا نجربهم دابا. ها هو جوجل كروم هو هذا. ملي كنانستاليو غيكون عندنا في البيرو اولا غيكون عندي في لابار ايتترا. كنكليكي عليه. هاد العمليه نفس الشيء لا بالنسبه للبيسي لا بالنسبه للطابليت او للسمارت فون. حتى بالنسبه للسمارت فون خصني نمشي للبلاي ستور الا كنت كنستعمل بلاي ستور الا كنت كنستعمل اندرويد، اولا بالنسبه اللي كيستعملوا الايفون. غيمشيو يا اما ينستاليو جوجل كروم بلاب ستور، وعندهم حتى الامكانيه يستعملوه بسافاري، يعني النافيغاتور سافاري. اما في اندرويد ضروري يعني خصني نمشي للبلاي ستور ونتيليشارجي جوجل كروم. فوالا. غادي نطابي هذاك لو ليان اللي قلت لكم. هو هذا. ملي كنطابي انا باش نتاكد كطلع ليا ليكول، لو لوغو دو ليكول ايتترا. وهنايا كطابي لو لوغين اي المود باس ديالي. كيما قلنا la date de naissance, il y a le mot de passe ou le nom de l'utilisateur ou le prénom et le nom de famille attaché minuscule. Et après je clique sur le bouton connexion. Je vais taper là et puis je clique sur le bouton connexion. Une fois je suis connecté, غيطلع لي لا بروميير فوا اول مره اللي غنتكونيكتا فيها من بعد ما يبقاوش يطلعوا ليا. اول مره غنتكونيكتا غيطلعوا لي هاد لي ميساج هادو. كوم كوا راني انفيتي بور بارتيسيبي في هاد لو كور هذا. كيبانوا ليا كاملين لي ماتيغ اللي كنقرا: العربيه، الفرنسيه، الانجليزيه، النشاط العلمي، الفنون التشكيليه. كنكليكي على اكسبتي. واحد بواحد حتى كيسالي، وكنعاود نكليكي على اكسبتي واحد بواحد كاملين. فوالا. اكسبتي كاملين. كاع اللي غيتافيشيو ليا خصني نكليكي فيهم على اكسبتي. فوالا. اون فوا اكسبتيتهم كاملين تيولي يبان لي الانترفاس ديالي بحال هكذا. كيبانوا لي هنايا لتحت لي ماتيغ كاملين: فرونسي، انجلي، عرب، éducation artistique, éducation islamique, التربيه الاسلاميه، المات اي لي في سيانتيفيك، النشاط العلمي. تيبانوا لي لي ماتيغ ديالي بحال هكذا. هنا عندي واحد لا روبريك مهمه فيها افير. بور لانستون عندي غيان بور لانستون.
دونك ما عندي حتى شي حاجه افير. من بعد غيبداو يبانوا ليا كاع لي ديفوار ديالي هنايا، لي شوز اللي خصني مازال نديرهم، لي تيست، لي شوز اللي اي حاجه ماركه ديال الاستاذ بلي خصني نديرها دونك كتبان ليا هنايا. دونك هذه هي السهوله اللي كاينه في لا فيرسيون جديده، هو انه اي حاجه عندي خصني نديرها دونك راه كتبان ليا هنايا مع لا كونيكسيون كتبان ليا. لي كومونتير ريسون هو تيبان ليا التصحيح ديال كاع التمارين اللي درت، جميع الامور اللي درت، لي تيست اللي صيفط ليا الاستاذ وجاوبت عليهم ايتترا، دونك كاملين كيبانوا ليا هنايا في كومونتير ريسون، كيبان ليا التصحيح ديال الاستاذ، وهادشي كامل دونك غنشوفوه من بعد في لي فيديو ديتايي ديال كل حاجه. فوالا دونك ابخي دونك كاينه هاد لا روبريك نوت كونت هنايا، دونك كنكليكي عليها، وهذه غنشرح لكم يعني الامور الاول اللي خصني نديرها في اول مره نتكونيكتا. دونك غنمشي لهاد لا روبريك كونت، غنجي هنايا البارامتر. دونك ملي كنجي البارامتر اول حاجه ندير هي انا هنا عندي لادريس ميل ديجا، مي نتوما خصكم تجيو هنايا دير بلوس اجوتي اون ادريس ميل. دونك من الاحسن ندير اون ادريس ميل، علاش؟ باش غتنفعني سي كو اي حاجه جديده كيوصلني ان ايميل دو نوتيفيكاسيون. دونك اي حاجه حطها الاستاذ جديده، عندنا حصه افتراضيه جديده، عندنا ان دوفوار ايتترا، كل حاجه دونك كتجيني لا نوتيفيكاسيون باغ ايميل. دونك انا ديجا عندي لادريس ميل هنايا، مي حتى نتوما تقدروا تجيو هنايا تزيد اجوتي اون ادريس ميل. اللي ما عندوش اون ادريس ميل دونك ما يديرهاش، ابخي دونك يقدر يدير لادريس ميل ديال لي بارون ديالو ايتترا. فوالا دونك من بعد كيمكن ليا نبدل لا لونغ. دونك هنايا لا لونغ ديالي انا باغ ديفو سي الفرونسي، دونك جو بو فينير ايسي كليكي سور موديفي لي بارامتر ونجي وندير لا لونغ ديالي. دونك ندير العربيه مثلا، ها العربيه هي كاينه لتحت، دونك هنا ندير عرب. فوالا جو بو ميتر ا جور، نقدر نموديفي المود باس ديالي، واخا من الاحسن ما نبدلوش باش نبقى نعقل عليه، حيت ديما هو لا دات نيسونس ديالي، ولكن في حاله بغيت نبدلو دونك هنايا كندخل لونسيان مود باس اللي هو لا دات نيسونس ديالي، لو نوفو مود باس ولا كونفيرماسيون، يعني باش كنتاكد بانه لو مود باس هو لو ميم اللي انا سيسيت. فوالا دونك ملي كنبدل شي انفورماسيون هنايا، دونك لا لونغ اولا المود باس ديالي اولا شي حاجه، دونك كنجي هنايا وكندير ميتر ا جور لي بارامتر دونك باش كيتسجلوا. فوالا دونك انا حيت ما دخلتش المود باس دونك غندير انويل. فوالا دونك هذا بالنسبه لا روبريك كونت. يمكن ليا نجي هنايا ندير الصوره ديالي، دونك كنجي هنايا لهاد البلاصه اللي كاينه لا فوتو، هنايا كاين هاد لو ستيلي، دونك تنكليكي عليه وندير فورنير اون ايماج. دونك هنايا وكنمشي كنشيرشي اون ايماج ونزيدها. ولا ملي كنكليكي عليها دونك كتطلع ليا لا فينيتر باش نختار اون ايماج، دونك كنختار شي صوره وكنديرها. فوالا دونك سينون جو كليك سور انويل. فوالا دونك هذا بور لا روبريك بارامتر. من بعد كاينه حتى لا روبريك امبورطونط هي نوتيفيكاسيون. دونك هي باش كنصاوب كاع لي نوتيفيكاسيون اللي انا بغيت نجي. دونك غنرجع لو سيستيم، دونك هنا غنشرح لكم بالعربيه، دونك وممكن انني نكون درت الفرونسي دونك راه غتبان بالفرونسي. كيبان لي نوتيفيكاسيون كاملين، اي حاجه كاينه في لو سيستيم دونك تتبان لي هنايا. وكيمكن ليا دونك نكليكي على هنايا هادي باش يجيني نوتيفيكاسيون باغ ميل، هادي غير باش كتبان ليا في ديك لي شوز افير ولا في لي رابيل، هنا باش كتبان لي في الكالندري ديالي، اولا لا ما بغيتهاش توصلني نوتيفيكاسيون دونك كندير هكا. من الاحسن يكون لو ماكسيموم افيك نوتيفيكاسيون كوم كوا فوزيت نوتيفي على اي حاجه كتوقع. فوالا دونك هذا بوغ لا بارتي نوتيفيكاسيون. كاينين جميع الامور كلها كاينه هنايا، دونك كندوز عليهم مره كاملين، سورتو لا بروميير فوا اللي غنتكونيكتا. دونك غنرجع للغه الفرنسيه. فوالا دونك هذا بالنسبه لا روبريك كونت. ملي نبغي نديكونيكتا دونك كنكليك على لو بوطون ديكونيكسيون هنايا، دونك كنجي لهاد كونت كنكليك عليها وكنلقى تحت من السميه ديالي دونك كنلقى لو بوطون ديكونيكسيون دونك باش نديكونيكت. فوالا دونك باش نرجع لو طابلو دو بور ديالي ها هو لو بوطون هنايا. فريمون ليوتيليزاسيون الي تري سامبل ديال هاد لا فيرسيون جديده. هنايا هاد لي كور اللي كيبانوا لي هنايا المواد اللي انا تنقرا دونك تيبانوا لي هنايا، ممكن انني نكليكي على هاد لا روبريك كور كيبانوا لي وحده بوحده. هنا عندي لو كالندري ديالي، دونك كندخل كيبانوا لي كاع لي زيفينمون اللي عندنا دونك ديال كاع المواد اللي انا كنقرا. دونك اي حاجه سا كونسيرن الفرونسي راه غتبان ليا بالكري، سا كونسيرن لونغلي غتبان ليا بلورانج ايتترا. دونك كيما هنايا انا عندي ديجا كلكو زيفينمون ايتترا، دونك ديال الفرونسي راه بانوا بالكري، وكل واحد راه غيبانوا عنده لي كولور ديفيرامون، دونك ماشي لي ميم كولور بور تو الموند. فوالا دونك هنايا ممكن انني باش نعرف مثلا اليوم لو 7 سبتمبر ممكن غيبان ليا شنو عندنا لو 7 سبتمبر ايتترا، دونك تبين ليا باش كتفكرني في جميع الامور اللي خصني نديرها. باغ كونطخ كاين هنايا لو موديل بواد ريسبسيون، هذا سي بور كومونيكي،
يعني pour communiquer que ce soit avec l'administration de l'école ou la communiquer avec les enseignants. Donc كنجي هنايا كندير un nouveau message. Donc il a بغيت نصيفط un message etc. Donc هذا غادي نديرهم في des vidéos détaillées كل حاجه بوحدها. Voilà, donc غادي ندخل un exemple d'un cours. مثلا غندخل première année français. Donc انا تلميذ في la première année primaire. داكشي علاش دونك عطيني première année primaire français. Donc بالنسبه مثلا troisième année primaire راه غتبان ليا 3 AEP français ولا arabe ولا كذا. دونك ملي كندخل دونك كاين بزاف ديال الامور. كاين مثلا لي زانونس هما الاخبارات اللي كيصيفط لنا الاستاذ. كاين لي دوفوار دونك هما لي دوفوار دونك اي حاجه واجب منزلي دونك عطاه لنا الاستاذ دونك راه تيبان لنا هنايا. كاين تو سكي ديسكوسيون يعني واحد لو تشات اون جروب يعني حتى هما تيبانوا لي هنايا. سورتو الاستاذ يقدر يلونسي لنا دي تيماتيك ندخلو نشوفوهم ونهضروا عليهم مجموعين اكسيتيرا. هنا في لا روبريك نوت دونك كيبان ليا لي نوت ديالي ديال كاع لي دوفوار اللي تحطوا في لا بلاتفورم اولا اي حاجه دونك دارت دونك تتبان ليا هنايا لا نوت ديالي بحال دابا هاد لو دوفوار انا ما درتوش دونك سينو غتبان ليا لا نوت هنا لي تيست اكسيتيرا. لا روبريك بيرسون دونك تيبان ليا فيها دونك الناس اللي هما معايا في لو كور تلامذ او لي بروف. في لا روبريك باج دونك تيبان ليا تو سكي فيديو محطوط هنايا في لا بلاتفورم دونك كليان كليكي على اي فيديو نشوفها. لي فيشي دونك تيبان ليا تو سكي فيشي دونك دوكيومون حاطو لنا الاستاذ. بروغرام دونك فيها ان ريزومي ديجا تيكون الفوق دونك واحد لو مو داكوي ديال لو بروف. دونك كل استاذ دونك تيكون كاتب واحد المقدمه على الماده اللي تيقري والمستوى اللي تيقري. ولتحت كيبان ليا واحد الريكابيتولاتيف ديال كاع الامور اللي هي دازت اولا اللي جايه يعني في المستقبل. لي تيست هما لي تيست لي كويز يعني لي كويسيام اللي كيحط لنا البروف دونك حتى هما تيبانوا لي هنايا. لا بارتي موديول دونك تيبان ليا المواد اللي انا تنقرا. دونك وسط اللغه الفرنسيه مثلا عندي لا روبريك رابيل جينيرو دونك ما فيها والو. مثلا كوبي ديكتي عندي فيها جوج ديال الامور ممكن كليكي بور لي كونسلتي. ليكسبرسيون اورال ليكريتور اكسيتيرا. دونك كل كومبوزونت ولا كل ماتيير بوحدها محطوطه. يعني هنايا وسط الفرونسي مثلا البروف قالنا راجعوا ليكسبرسيون اورال دونك غنمشي هنا ليكسبرسيون اورال وغنلقى لو كونتوني ديال ليكسبرسيون اورال. ممكن انني نسد هادو دونك باش كيتجمعوا هكذا وكنمشي غير اللي انا بغيت نراجع. لي سيونس فيرتويال يعني الحصص الافتراضيه دونك كيبان ليا هنايا الا كاينه شي حصه دونك كتبان ليا باش نولج ليها. دونك هاد الامور هادي غتكون اون ديتاي في دي فيديو ديتايي كل حاجه لا فيديو ديالها بوحدها. Et je vous souhaite bon courage.